بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم. وصفة اليوم رز وفول، كيليين من الفول الأخضر، سواء كان مثلج أو فول أخضر. قشرت الفول، طلعت الحبات منه، وغسلت الفول، صفيته بالمصفاية. حطوا الفول على النار حتى ينسلق. حطيت لترين مي، لتر 4 كاسات. حطيت مي يغمر الفول، إذا نقصت المي بنزيد المي. حطيت اللحمة على النار، 3 كيلو لحمة. حمص اللحمة مع البصل، بصلة صغيرة تقريبا ربع كوب بصل. استوى عندي الفول، صار جاهز. ملح حسب الرغبة، فلفل أسود رشي، هذا مشكل رشي، فلفل أحمر رشي، ربع كوب زيت الزيتون، ملعقة كبيرة سمنة. بس تغلي المي بحط الرز، بخلي شوي من الفول عشان نحطه على الوجه مع اللحمة. غليت المي عندي، بطبخ من المي اللي سلقت فيها الفول، لذلك لونها بني فاتح. صارت تغلي المي عندي، مية الفول. بحط الرز فوق الفول، كاستين رز، كل كوب رز طويل هندي 2 كوب ونص مي. حطيت الرز، خلي المي مرتفعة عن الرز 2 سنتيمتر. بس يصير ثقوب أو فتحات خفض النار. يستوي الرز بعد 10 دقايق أو ربع ساعة حسب نوع الرز، من رز لرز بيختلف. الرز القصير بيختلف طبخه عن الرز الطويل. الرز القصير بيحتاج مي أقل. غطي على الرز، نشفت المي من على الرز، صار عندي ثقوب، نخفض النار. بعد 10 دقايق أو ربع ساعة يستوي الرز. بعمل سلطة اللبن بخيار. سلطة اللبن مع الخيار حسب أفراد العيلة عندكم أو حسب الرغبة. كوب لبن زبادي، كوب تاني لبن زبادي، ملعقة كبيرة نعناع ناشف، سن واحد من الثوم. حرك الخليط مع بعضه. نعمل اللبن المخفوق أو المشنون بالصيف مي بارد، بالشتي يكون المي بحرارة الغرفة. نحط المي للبن بالتدريج حتى ما يفرط معنا. خلي قوام اللبن متوسط أو سميك حسب الرغبة. بحط المي للبن بالتدريج حتى أوصل للقوام اللي بدي إياه. إذا حطينا المي بالتدريج ما بيفرط معنا اللبن، ما بيكون كتل ولا حبيبات. حطيت كوبين معياري لبن، كوب وربع ماء. كمية اللبن أكثر من كمية الماء. حطيت طعمان اللبن ماله خفيف وطيب وفيه طعمة اللبن. إذا كان اللبن خفيف بتروح طعمة اللبن، بتصير طعمة اللبن كله مي. قطعت الخيار، دول 4 خيارات، كوب ونص معياري خيار. بحط الخيار لللبن بيطلع أطيب. بحرك الخيار مع اللبن، نزوده كمية الخيار حسب الرغبة. حط رشة نعناع ناشف على الوجه. رز الفول صار عندي جاهز، جربوه طيب كتير. حطيت لحمة على الوجه مع الفول، بصير بلحمة بصير بدون لحمة. ممكن ناكل جنب رز الفول فجل، جرجير، بصل أخضر، لبن بخيار. ممكن اشتراك في القناة، لايك، تفعيل الجرس، تعليق جيد حتى يصلكم كل جديد. جزاكم الله خيرا.